بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بجميع الاخوان المتابعين تاع قناة ليكسبير مرة اخرى فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نشوفوا التتمة تاع لابليكاسيون الثانية في لا جيستيون بودجيتير. في لا فيديو اللي سبقت وقفنا عند لو سو بودجي ديال الانفستيسمون. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لو سو بودجي ديال تي في لو بودجي دو تريزوروري، وغادي نشوفوا لو بيلون بريفيزيونيل. ما عادش نقدروا نديروا لو بيلون بريفيزيونيل و سي بي سي بريفيزيونيل لحقاش منين كنت كنصاوب لابليكاسيون بدلت لو ريجيم ديال لو تي في باش نوريكم كيفاش نديرو نخدمو بلو ريجيم دو ديبي، لحقاش في لابليكاسيون الاولى خدمنا بلو ريجيم دونكيسمون. ملي بدلنا لي دوني وقع واحد الاختلاط، داكشي علاش ما طحناش في نفس لو ريزولتا. نورمالمون خص نديرو البيلون بريفيزيونيل و سي بي سي بريفيزيونيل خص تعطينا نفس لو ريزولتا باش نعرفو بلا ما خرجنا ليكزارسيس صحيح. دونك انا منين كنت ندير لا كوريكسيون لو ريزولتا تاع سي بي سي بريفيزيونيل و لو بيلون بريفيزيونيل ما كانوش كيف، دونك جي مال كونسو ليكزارسيس. داكشي علاش غادي نوقف حتى لو بيلون بريفيزيونيل غير باش نوريكم كيفاش تخرجوا ليكزارسيس وكيفاش تصاوبوا لو بيلون بريفيزيونيل. دونك نبداو بلو بودجي دو لا تي في. دونك دائما كنديروها سو فورم دو تابلو. دونك لو بودجي كيما كانت دايره ولا لو سو بودجي كيما كانت دايره كتكون سو فورم دان تابلو اللي كنديرو فيه لا ريكابيتولاسيون نتاع لي شيفر اللي عندنا في لي نونسي. بيان سور كنبداو بتي في فاكتوري. دونك هادو هما لي مونطون نتاع تي في فاكتوري. لو مونطون الاول اللي هو 80000 نتاع تي في فاكتوري دو موا جونفي منين جبناه هو لا سوم تاع 52000 و 28000. 52000 جبناها من لو بيلون الى ولينا لو بيلون دو ديبار في لو نيميرو 6 ايتا كريديتور. قالوا لنا دون تي في دو 19500 تي في فاكتوري 52000. دونك تي في فاكتوري كانت ب 52000. لو بيلون هي هادي و 28000 جبناها من لو سو بودجي ديال لي فونت الى وليتو لو سو بودجي ديال لي فونت اللي شفناها في لا فيديو اللي فاتت. غادي تلاقاو في تي في فاكتوري في لا ديرنيير ليني 28000 بالنسبه لو موا دو جونفي. دونك لو توتال تاع تي في فاكتوري بالنسبه لو موا دو جونفي هو 80000، يعني لا سوم ما بين 52000 و 28000. بالنسبه لو موا دو فيفريي غادي نمشيو لو بودجي دي فونت. غادي نتلاقاو في لا ديرنيير ليني دائما غادي نتلاقاو تي في فاكتوري مونطون 32000 درهم بالنسبه لفيفريي، 38000 درهم بالنسبه لمارس، 46000 درهم افريل، حتى لو موا دو جوان نتلاقاو 58000 درهم. دونك هادي بالنسبه لا تي في فاكتوري. منين كنجيبوها من لو بودجي نتاع لي فونت لحقاش حنا بعنا. دونك راه عندنا واحد تي في فاكتوري اللي هي كتكون بمثابه دات فيزافي ليتا. دونك داكشي علاش منين كنجيبو تي في فاكتوري نجيبوها من لي فونت، يعني من لو بودجي نتاع لي فونت. بالنسبه لتي في ريكوبيرابل سور لي زاشا غادي نجيبوها من لو بودجي ديال لي زاشا. عندنا 12000 درهم بالنسبه لو موا جونفي غادي نتلاقاوها في لا ديرنيير لين كذلك في تي في ريكوبيرابل في لو بودجي ديال لي زاشا اللي شفناه في لا فيديو اللي فاتت. دونك 12000 درهم بالنسبه لجونفي، 31200 درهم بالنسبه لفيفريي، 21000 مارس، 15200 افريل، 15800 ماي، اي فينالمون 16800 بالنسبه لجوان. بالنسبه للتي في ريكوبيرابل سور اوتر شارج غادي نجيبوها من لو سو بودجي ديال لي زوتر اوبيراسيون ديكسبلوطاسيون اللي شفناها كذلك في لا فيديو اللي سبقت. دونك بالنسبه لو مونطون الاول نتاع لو موا جونفي اللي هو 17800 منين جبناه، دونك هو لا سوم نتاع 16000 درهم و 1800. دونك منين جبنا هاد 16000 درهم و 1800 الى ولينا لو بيلون دو ديبار دائما غادي نتلاقاو في ايتا ديبيتور في لو نيميرو 2 لي مونطون تاعو 50000 درهم. قالوا لنا il concerne TVA récupérable sur charge déductible comme suit: 16000 janvier, 6800 février, 20400 mars و 6800 افريل. دونك بالنسبه لو موا جونفي قالوا لنا بلا ما 16000 من ديك 50000 concerne TVA récupérable pour le mois de janvier. دونك 16000 هي هذه و 1800 جبناها من لو سو بودجي ديال لي زوتر زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون. تلاقاو في لا ديرنيير لين تي في ريكوبيرابل 1800 بالنسبه لو موا جونفي. دونك لو توتال نتاع لو موا جونفي هو لا سوم ما بين هاد الزوج عطاتنا 17800. لا ميم شوز بالنسبه لو موا دو فيفريي. بالنسبه لو بيلون دو ديبار قالوا لنا في داك لو مونطون تاع ايتا ديبيتور لو نيميرو 2 50000
قالوا لنا il concerne 6800 en février. دونك ها هي 6800 février و 2000 درهم جبناها من لو بودجي ديال لي زوتر اوبيراسيون ديكسبلوطاسيون في لا ديرنيير لين غيتلاقاو بالنسبه لو موا دو فيفريي تي في ريكوبيرابل 2000. دونك لا سوم بالنسبه لو موا دو فيفريي هي 8800. لا ميم شوز بالنسبه لو موا دو مارس. لو بيلون دو ديبار قالوا لنا في ايتا ديبيتور 20400 كونسيرن لو موا دو مارس وقالوا لنا بلا ما 2400 هي لو مونطون نتاع TVA récupérable بالنسبه لو موا دو مارس sur les autres charges d'exploitation اللي نتلاقاوها في لو سو بودجي ديال les autres opérations d'exploitation. دونك لا سوم نتاع هاد لي دو مونطون عطاتنا 22800. كذلك بالنسبه لو موا دافريل قالوا لنا في لو بيلون دو ديبار بلا ما 6800 concerne TVA récupérable sur autres charges déductibles بالنسبه لو موا دافريل و 2600 جبناها من لو سو بودجي ديال لي زوتر اوبيراسيون ديكسبلوطاسيون. كذلك في لا ديرنيير ليني اللي في لو موا دافريل نتلاقاو 2600. دونك لا سوم هي 9400. دونك لو ريست اللي هو 3000 و 3600 بالنسبه لو موا د ماي و لو موا دو جوان غادي نتلاقاوه في لو سو بودجي دي زوتر اوبيراسيون ديكسبلوطاسيون بالنسبه لو موا د ماي و لو موا ديال جوان. بالنسبه TVA récupérable sur les immobilisations. دونك l'entreprise دارت لاكيزيسيون ديال واحد لا ماشين خلصت TVA على هاد لا ماشين خلصتها في لو موا د مارس وخلصتها في لو موا د ماي. لو ريست قالوا لنا حتى من بعد يعني مور جوان. حنا كنديروا لا بريفيزيون غير 6 موا الاول يعني من جونفي حتى لجوان. داك اللي جاي من بعد نو كونسيرن با. دونك عندنا TVA اللي خلصتها لونتربريز في لو موا د مارس هي 2400 وخلصت 4800 بالنسبه لماي. دونك هاد لي دو مونطون جبناهم من لو سو بودجي ديال لانفستيسمون. كما شفنا في لا فيديو اللي سبقت باش نحسبوا TVA دو ولا كريدي دو TVA كنديروا TVA فاكتوري ناقص لي TVA ريكوبيرابل. دونك 80000 ناقص 12000 ناقص 17800 عطاتنا 50200 هي TVA دو لحقاش راها TVA بوزيتيف. دونك TVA دو راه كتسهلنا الدوله خصنا نخلصوها في لو موا اللي جاي. دونك داكشي علاش هاد 50200 غادي نديروها هنايا هي اللي غادي نخلصوها في لو موا اللي جاي. هاد 19500 كانت عندنا في لو بيلون يعني كانت تاع لو موا اللي فايت ديجا حسبناها ولقيناها TVA دو. الى ولينا لو بيلون دو ديبار ومشيتو لايتا كريديتور لو نيميرو 6 غادي تلاقاو بالنما دون TVA دو 19500. دونك ها هي 19500 خصها تخلص في لو موا دو جونفي. هاد 50200 اللي لقيناها في لو موا د جونفي غادي نخلصوها في فيفري. بالنسبه لو موا د فيفري عندنا 32000 درهم TVA فاكتوري غادي نقصوا منها لي TVA ريكوبيرابل عطاتنا ناقص 8000. دونك هذا كريدي دو TVA حنا كنسالو للدوله ولكن الدوله ما غاديش تردنا الفلوس. غادي تقول لنا لي موا اللي جايين الا كانت عندكم TVA فاكتوري كبيره على TVA ريكوبيرابل غادي نديروا لامبوتاسيون نتاع هاد لا TVA فيها. دونك داكشي علاش هاد ناقص 8000 ما غاديش تردها لنا الدوله ولكن غنديروا لها لامبوتاسيون في لو موا سويفون. دونك غادي نطلعوها هنايا. بالنسبه لو موا د مارس غادي نديروا 38000 نقصوا منها لي TVA ريكوبيرابل ونقصوا منها TVA فاكتوري عطاتنا كذلك ناقص 16200 حتى هي كريدي دو TVA غادي نديروا لها لامبوتاسيون في لو موا سويفون. دونك 16200 هنا في افريل. بالنسبه لافريل كنديروا 46000 درهم ناقص 15000 درهم و200 ناقص 9400 ناقص 16200 عطاتنا 5200. دونك هنا TVA دو غادي نخلصوها للدوله لو موا سويفون دونك ماي ايتترا ايتترا. دونك بالنسبه لماي نديروا لا ميم شوز غادي نتلاقاو لا ديفيرونس كتساوي 28400 غادي نخلصوها في لو موا سويفون. ولا ديفيرونس بالنسبه لو موا دو جوان غادي نتلاقاوها 37600 غادي نديروها في لو ريست لحقاش حنايا قلنا نديرو لا بريفيزيون حدنا لو موا دو جوان. نشوفوا maintenant l'établissement ديال لو بودجي دو تريزوريري. دونك لو بودجي دو تريزوريري هي هادي. دونك منين كنديروا كاع لي سو بودجي نتاعنا دونك لو بودجي دو تريزوريري هي بمثابه واحد لو ريكابيتولاتيف نتاع دوك لي شيفر كاملين اللي حطيناهم في لي سو بودجي. دونك كتكون ساهله كناخذوا لي مونطون من لي سو بودجي وكنحطوهم في لو بودجي دو تريزوريري باش نحسبوا لا تريزوريري نات. دونك بالنسبه لي زونكيسمون كانوا عندنا لي فونت. دونك لي فونت غادي نجيبوهم
لو سو بودجي ديال لي فونت غادي تمشيو لا لين ديال توتال ريغلومون غادي تلقاو هاد لي مونطون كاملين. دونك جونفي 158400، فيفري 196800، مارس 213600 ايتترا. عندنا واحد الحاجه اخرى في لي زونكيسمون اللي هي اوتر ديبيتور. الا مشيتو لو بيلون دو ديبار غيتلقاو اوتر ديبيتور لو نيميرو 3 قالوا لنا اونكيسي 5000 جونفي و 6000 ماي. دونك ها هي 5000 جونفي و 6000 ماي. دونك لو توتال نتاع كل كولون هي هذه. دونك جونفي 163400، فيفري كانوا عندنا غير لي فونت دونك نفسهم، كذلك مارس و افريل و جوان غير لي فونت، وماي عندنا لي فونت زائد اوتر ديبيتور عطاتنا 253200. دونك هذا هو التوتال نتاع لي زونكيسمون. بالنسبه لي ديكيسمون عندنا لي زاشا. لي زاشا غادي نجيبوهم كذلك من سو بودجي ديال لي زاشا. غادي نمشيو في لا لين تاع توتال ريغلومون نتلاقاو هاد لي مونطون. عندنا 72000 جونفي، 188200 فيفري ايتترا ايتترا. بالنسبه اوتر زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون كذلك غادي نمشيو لو سو بودجي ديال لي زوتر زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون. غادي نتلاقاو 50200 بالنسبه لو موا جونفي في توتال ريغلومون، 47400 فيفري، 118300 مارس ايتترا ايتترا حتى لو موا دو جوان اللي هو 97000 درهم. عندنا واحد ليليمون اخر اللي هو تي في ا جو. دونك تي في ا جو هي ديكيسمون لحقاش كنخلصوها للدوله. دونك عندنا تي في ا جو بالنسبه لو موا جونفي 19500 هي اللي شفناها عاد في لو سو بودجي ديال تي في ا. 50200 كانت فيفري، مارس و افريل كانت عندنا كريدي دو تي في ا دونك ما خلصنا والو، دونك ما عندنا والو. و 5200 كانت في لو موا د ماي خلصناها، ولو موا د جونفي خلصنا 28400. دونك هاد لي مونطون راهم كاينين في توتال ريغلومون تي في ا في لو سو بودجي ديال تي في ا. بالنسبه لانفستيسمون دونك قلنا بلا ما لونتربريز دارت لاكيزيسيون ديال واحد لا ماشين، خلصت في مارس 14400 ها هي، وخلصت في ماي 28800. هاد لي مونطون راهم كاينين في لو سو بودجي ديال لانفستيسمون. كذلك التوتال نتاع لي ديكيسمون هما هادو. دونك في لو موا جونفي 184700، فيفري 284800 ايتترا حتى لو موا دو جوان توتال 226200. دونك l'écart هو tout simplement total encaissement moins total décaissement. دونك l'écart بالنسبه لجونفي هو 21700 اللي كيساوي 163400 ناقص 141700. كذلك l'écart فيفري 196800 ناقص 284800 عطانا ناقص 180000 درهم ايتترا ايتترا. بالنسبه لا تريزوري انيسيال كانت عندنا ناقص 8400. منين جبناها الى ولينا لو بيلون دو ديبار غادي تلقاو في لا تريزوري اكتيف غادي تلقاو 68000 درهم، وفي لا تريزوري باسيف 76400. دونك هنايا لا تريزوري نت هي لا ديفيرونس انتر لا تريزوري اكتيف اي لا تريزوري باسيف. دونك نحطوها هنايا في لا تريزوري انيسيال نتاع لو موا جونفي. دونك لا تريزوري نت هي ليكار اللي هو 21700 زائد لا تريزوري انيسيال اللي هي ناقص 8400. دونك 21700 ناقص 8400 هي 13300. من بعد لا تريزوري انيسيال نتاع واحد لو موا هي لا تريزوري نت نتاع لو موا اللي كان قبله. يعني لا تريزوري نت نتاع لو موا د جونفي هي لا تريزوري انيسيال نتاع لو موا دو فيفري. دونك 13300 نطلعوها هنايا، ومن بعد نديرو ليكار نزيدو عليه تريزوري انيسيال عطانا لا تريزوري نت نتاع لو موا د فيفري كانت تريزوري نيجاتيف ب 74700 درهم. من بعد هاد لا تريزوري غادي نطلعوها هنايا ونديرو ليكار زائد تريزوري انيسيال عطاتنا تريزوري نت نتاع مارس. كذلك لا تريزوري نت نتاع مارس هي لا تريزوري انيسيال نتاع افريل. ليكار زائد لا تريزوري انيسيال اللي هي لو سين موان دونك ناقص عطاتنا ناقص 50800. ناقص 50800 هي لا تريزوري انيسيال نتاع ماي. 71000 درهم نقصنا منها 50800 عطاتنا 20200 هي لا تريزوري نت نتاع ماي، و ميم طون هي لا تريزوري انيسيال نتاع جوان. دونك 61000 هو ليكار 62800 زائد تريزوري انيسيال نتاع جوان عطاتنا 82000
درهم هي لا تريزوريري نت نتاع لو موا دو جوان. دونك نشوفوا لا بريزونطاسيون تاع لو بيلون بريفيزيونيل au 31 6 2017. قلنا ما تش نديروا لو سي بي سي باش ما يكونش كونتراديكسيون في لي ريزولتا. دونك لوبجيكتيف غير باش تفهموا كيفاش نديروا نخدموا لو بيلون بريفيزيونيل sur la base des différents sous-budgets ou sur la base ديال le budget de trésorerie. دونك لو بيلون بريفيزيونيل نتاع هاد لونتربريز في le 31 6 2017 هو هذا. اكتيف نات immobilisé كان عندنا في لو بيلون دو ديبار 500,000 درهم. في لو بيلون بريفيزيونال ولنا لنا ب 522,500 منين جبناها. دونك كان عندنا 500,000 درهم في لو بيلون دو ديبار، زدنا عليها 60,000 هي لا ماشين اللي شريناها سي اون موبيليزاسيون، ونقصنا منها لامورتيسمون. قالوا لنا امورتيسمون انويال هو 75,000 درهم، ولكن 75,000 درهم قالوا لنا سي اون فراكسيون انويال يعني على العام كامل، ولكن حنا كنديروا لا بريفيزيون على لي 6 بروميي موا. دونك غير 6 شهور. داكشي علاش غادي نقصوا غير ديك لا فراكسيون تاع لامورتيسمون كي كوريسبون او سي بروميي موا. دونك غادي نديروا لامورتيسمون 75,000 درهم في 6 على 12 يعني غير 6 شهور الاولى هي اللي غادي نقصوها من هاد لي موبيليزاسيون باش تعطينا اكتيف موبيليزي نت. دونك 522,500 هو لو مونطون تاع لي موبيليزاسيون ولا لاكتيف موبيليزي نت. بالنسبه ستوك دو مارشانديز هو ستوك فينال. دونك كيفاش نحسبوه؟ قالوا لنا بلا ما لا مارج هي 60% في لينونسي، دونك هي 0.6، وكنعرفوا بلا ما لي فونت ناقص ستوك انيسيال زائد لي زاشا موان ستوك فينال، نقسموهم على لي فونت كتعطينا لا مارج نتاعنا اللي هي في هذه الحاله 60% ولا 0.6. دونك 0.6 ولا 60% كتساوي لي فونت نتاعنا. غادي نديرو لا سوم نتاع لي فونت نتاع لي بريفيزيون بيان سور. غادي نمشيو لداك لو طابلو اللي كان عندنا في لينونسي لي بريفيزيون دو بروميير سيمستر 2017. لي فونت غادي نديرو لا سوم نتاع لي فونت من جونفي حتى لجوان. جونفي كان عندنا 140,000 درهم حتى لجوان غادي نديرو ديك لا سوم غتعطينا 1,270,000 درهم هي هادي. دونك هادو هما لي فونت نتاع لي 6 موا. نقصنا منهم لو ستوك انيسيال. دونك لو ستوك انيسيال كان عندنا في لو بيلون دو ديبار. الا وليتو لو بيلون دو ديبار يتلقاو ستوك دو مارشانديز 85,000 درهم. دونك هو هذا. لي زاشا كذلك نوليو لي بريفيزيون اللي كانوا عندنا في داك لو تابلو نتاع لي زاشا. غادي نديرو لا سوم نتاع لي زاشا من جونفي حتى لجوان. جونفي كان عندنا 65,000 درهم، دونك حتى لجوان غتعطينا 460,000 درهم هي هذه. موان ستوك فينال هو المجهول اللي ما عندناش. دونك هي لا فاريابل انكوني اللي كنقلبوا عليها ستوك فينال. قسموهم على لي فونت. دونك لي فونت هما هادو. دونك نعاودو نكتبوهم هنايا. هاد ليكسبرسيون عطاتنا 0.6 يعني 60% هي لا مارج اللي كانت عندنا في لينونسي. دونك نقلبوا على ستوك فينال. غادي نرجعوا هاد لي مونطون كاملين من هنا نخليو غير ستوك فينال. غادي نطيحوا فواحد لو مونطون تاع 37,000 درهم هو اللي درناه هنايا. بالنسبه للكليون اي كونت راتاشي. دونك كليون من كنهضروا على كليون كنعرفوا بلا ما لو كليون كيشري علينا. دونك حنا بعنا له. منين غادي نجيبوا لو مونطون تاع كليون اي كونت راتاشي؟ من لو سو بودجي ديال لي فونت. الا ولينا لو سو بودجي ديال لي فونت غادي نتلاقاو في توتال ريغلومون في لا كولون الاخرى نتاع لو ريست 520,800 هو لو مونطون اللي كنسالوه لو كليون. داكشي علاش حطيناه هنايا. بالنسبه لايتا ديبيتور عندنا 98,800 درهم منين جبناها. دونك الا ولينا لو بودجي ديال لا تي في غادي نتلاقاو في لو ريست في لا ديرنيير كولون لو ريست 14,000 درهم. دونك هذه تي في ريكوبيرابل سور لي زاشا، و 4,800 هي تي في ريكوبيرابل سور لي زيموبيليزاسيون دونك اللي كانوا في لو ريست يعني مور لو موا دو جوان. دونك غادي نديروهم هنايا. ولا ولينا كذلك في لو سو بودجي ديال لي زوتر زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون غادي نوليو لا كونت نتاع لياس. غادي تلقاو بلا ما فيرسينا ليتا في مارس 40,000 درهم، و 40,000 درهم فيرسيناها لها في لو موا دو جوان. دونك عندنا فيزافي ليتا اون كريونس نتاع 80,000 درهم اللي هي لا سوم بين 40,000 درهم و 40,000 درهم. نجمعوهم كاملين يعطيونا ايتا ديبيتور اللي المونطون تاعها 98,000 درهم و 800.
بالنسبه اوتر ديبيتور الى ولينا لو بيلون دو ديبار كان اوتر ديبيتور 18000 وقالوا لنا بلا ما اونكيسي 5000 جونفيي و 6000 في ماي. دونك اونكيسينا 5000 جونفيي و 6000 في ماي، دونك خصنا نقسوهم. داكشي علاش درنا 18000 نقصنا منها 5000 نقصنا منها 6000 عطاتنا 7000. لا تريزوري اكتيف هي لا تريزوري الاخرى اللي لقيناها في لو موا دو جوان في لو بودجي ديال لا تريزوري جبناها من تما، دونك عطاتنا 82000 درهم. لا سوم تاع هاد لا كولون عطانا 1,268,100. بالنسبه لو باسيف كابيتال سوسيال بقى هو فاريابل، ريزيرف 113,200 بقى هو، فورنيسور اي كونتراتاشي. دونك منين كنهضروا على لي فورنيسور حنا شرينا من عندهم، دونك نمشيو لو بودجي ديال لي زاشا. في لا ديرنيير كولون في لو ريست غادي نتلاقاو بلا ما توتال ريغلومون هو 84,000 درهم، يعني 84,000 درهم هو اللي باقي مازال ما خلصناهش للفورنيسور نتاعنا، دونك حطيناه هنايا. بالنسبه لي زورغانيزم سوسيو عندنا 5400 منين جبناها نوليو لو سو بودجي ديال لي زوتر اوبيراسيون ديكسبلوطاسيون كان ب 5400 درهم. دونك في لا ديرنيير كولون في لو ريست 5400 درهم هي اللي باقي ما خلصناهاش لي زورغانيزم سوسيو. بالنسبه الايطا كريديتور غادي نمشيو لو سو بودجي ديال تي في غادي نتلاقاو في لا ديرنيير كولون كذلك في لو ريست في توتال ريغلومون تي في 37600. دونك هي هادي. ما عندناش هنايا تي في فاكتوري في لو ريست لحقاش قلنا راه كنخدموا بلو ريجيم دو دي بي. كون نخدموا بلو ريجيم دونكيسمون رانا زدنا على هاد لا سوم هادي نزيدو عليها لا سوم تاع تي في فاكتوري اللي هادي تشيتنا. بالنسبه لاوتر كريونسيي كان عندنا 28,800 درهم منين جبناها. دونك حنا الى ولينا لو بودجي ديال الانفستيسمون قالوا لنا بلا ما لونتربريز شرات لا ماشين بمونطون 72,000 درهم تي تي سي. خلصت في مارس 14,400 وفي ماي 28,800 وبقى لها 28,800 ما خلصتهاش، هي هذه في اوتر كريونسي. دونك توتال نتاع هاد لي زيليمون كاملين الى نقصنا هاد 1,268,100 نقصنا منها هاد لي زيليمون كاملين، يعني نقصنا منها كابيتال سوسيال ريزيرف فورنيسور اورغانيزم سوسيو ايتا كريديتور اوتر كريونسي، هذا عطينا لو ريزولتا باش يكون عندنا ليكيليبر. دونك هاد لو ريزولتا الى مشينا خدمنا سي بي سي بريفيزيونال ما غاديش نتلاقاو كيف دونك كاينه كونتراديكسيون في لي دوني. انا وقفت حتى لو بيلون بريفيزيونال غير باش نعرفوا كيفاش نخدموا لو بيلون بريفيزيونال وكيفاش نستعملوا لي دوني اللي عندنا في لينونسي ولي دوني كذلك نتاع لي سو بودجي و لو بودجي دو تريزوري باش نديروا لو بيلون بريفيزيونال. كما قلت لكم في لا فيديو نتاع لي سوجيستيون باش يكون التعلم بلو ديناميك غادي نبقاو نحطوا في النهايه نتاع كل فيديو اون كيستيون اللي هادي تبقاو تجاوبوا عليها في لي كومونتير. لا ميور ريبونس اللي غادي تكون هي اللي نحطوها في لا فيديو اللي جايه من بعد باسم الشخص اللي جاوب عليها، وكذلك نتوما اللي غادي تبقاو تقترحوا لي كيستيون في لي كومونتير، ولا كيستيون اللي يكون عندها بزاف نتاع لي لايك هي اللي نحطوها في لا فيديو اللي جايه.